السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك نتلاقاو في فيديو جديد، والهدف من هذا الفيديو غيكون هو اننا نتحدث على ان لي زو بي اي هما دائما خط الدفاع الاخير اللي خاصني نستعملهم اون طونك اش اس او، يعني اخر حاجة نفكر فيها هي لي زو بي. دونك قبل ما ندخلو في صلب الموضوع تنبغي نشكر جميع المتتبعين في القناة ديالي. شكرا بزاف لكم على لي كومونتير، صراحة ما كتزيدوني الا دعم على العطاء، وان شاء الله كما يقول الانجليزيين the best is yet to come، اذا القادم احلى ان شاء الله. دونك انا كعاشيس نوقف على لي زو بي اي ونخلي الخدامة في شي لاخر؟ نو، نخلي لي زو بي اي دائما هو اخر حاجة. دونك هنا مثلا هذا سيتان بيراميد، هذا لا بيراميد. الا لاحظت هو باللغة الانجليزية، انا نحاول نشرحه باللغة العربية. اول حاجه هي الاليمينيشن، لاحظوها باللون الازرق، اليميناسيون، انني تنحاول نحيد داك لو ريسك. كيفاش؟ بار اكزومبل، عوض ما نخلي الناس يمشيو في الطريق غندير لهم تروطوار، هذه كتسمى اليميناسيون. جيليمين لو ريسك، تنحيد الخطر. مثلا عوض ما نخلي الخدامه يمشيو في الطريق مع لي زونجين، جو في كريي ان باساج بيتون. دونك هذه مهمه بزاف، داكوغ. دونك جيليمين لو ريسك، كنحيد هذاك لو ريسك. تانية سبستيتيسيون، بالانجليزيه سبستيتيوشن. دونك رومبلاسي دو هازار، رومبلاسي لو ريسك ou bien لو دونجي. كومون؟ بار اكزومبل، دونك هذه سهله. عوض مثلا ما نستعمل شي حاجة اللي يكون فيها أصلا خطر، عوض ما نستعمل مثلا بالا ياك نستعمل سي اونجان تكون سيكوريزي، اولا عوض ما نستعمل ليمون اللي يكون قديم نستعمل واحد ليمون اللي جديد وفيه لاكارتير ديالو ونقي. دونك فوالا ومتشيكي مزيان. هذه هي سيبستيتيوشن، تنعوض شي حاجة خطيرة بشي حاجة أقل خطورة. engineering controls، دونك لو كونترول، كنحاول انني ايزولي لي زوفريي من لو ريسك. باغ اكزومبل هذه فاش كنديرها مثلا في لوك اوت تاغ اوت اللي غادي نشوفو في لا فورماسيون كونسيرنون لا بروتيكسيون كونتر لي سورس دينيرجي. هنا كنبعد الخدامه من الخطر، ايزولي فروم لو ريسك. و بيان سور ادمينستراتيف كنترول، يعني مثلا طريقه العمل في لي بروسيدور ديال الشركه، يكونوا عندي دي مود اوبيراتوار سيكوريزي، يكون عندي دي بروسيدور دي بروسيسس دي بروسيسوس. دونك فوالا تكون عندي واحد الخدمه اللي بيان اورغانيزي بيان سور من الاداره. وكتبقى اخر حاجه اللي هي البي بي او، اللي هي البيرسونال بروتكتيف ايكويبمنت، وهما لي زو بي. علاش هاد القضيه مهمه؟ لان تنقولوا حنا الوقايه خير من العلاج، ياك؟ بريفونير ميو كو غيرير، الوقايه خير من العلاج. اذا الوقايه هي ان تنحاول نجتنب الحادثه، اما العلاج فهو تنحاول نقص من الاذى ديال الحادثه. لان مثلا لي زو بي اي تينقصوا ليا غير من الاذى ديال الحادثه. طاحت عليا حجره وانا ما دايرش الكاسك، ماشي هي طاحت عليا حجره وانا داير الكاسك. ولكن اجي نطرح انا السؤال كعاشي سؤال، علاش سيدي طاحت ليا هاد الحجره؟ ما خاصش هاد الحجره اصلا طيح، داكوغ. دونك عقلوا لي زو بي اي بيرميت دو ديمينيي لا غرافيتي دي ريسك، الاذى الناتج عن هذاك لو ريسك. الوغ كو هاد اللي درنا الاولى بحال لي بريفونسيون لا سبستيتيسيون ليليميناسيون، هادو بيرميت ديفيتي لو ريسك، انني تنحاول نجتنب هذاك الخطر، او بيان على الاقل لا بروبابيليتي دوكيرونس دو ريسك، احتمال الوقوع، لا بروبابيليتي دوكيرونس. دونك فوالا. دونك هذا كان فيديو خفيف، انني كاش اس او نحاول ندير فورماسيون الخدامه، نحاول ندير دي سونسيبيليزاسيون، ما نبقاش مركز على الخدامه لبس نتا او بي اي او بي اي، ايه مهم لي زو بي اي حتى هما ندير لهم بروغرام ديالهم، ولكن ما ننساش الحوايج الاخرين لانهم مهمين ومهمين بزاف. دونك كان معكم حمزه الفضيلي، ما تنسوش تابوناو في لاشين وتبارطاجيو لا فيديو مع اصحابكم. واثنان لا يتعلمان، المتكبر والمستحيي. السلام عليكم.